دكتور سأل أحد طلابه فقال له: لماذا رسبت بالامتحان؟ فقال الطالب: ليس ذنبي يا سيدي، لأن هناك 365 يوما فقط في السنة، يوم الجمعة وهو يوم عبادة، وعندنا 52 جمعة في السنة ولا أحد يدرس فيها، حيث يتبقى من السنة 313 يوم. وأيضا في العطلة الصيفية لا ندرس، وفيها 60 يوما، فيتبقى من السنة 253 يوما. لو شايف اسم الله غالي عليك اعمل لايك واشتراك. وهناك 8 ساعات نوم يوميا، وهذا يعني 122 يوم فقط للنوم، فيتبقى من السنة فقط 131 يوم. ساعة واحدة للعب يوميا مفيدة للصحة، مما يعني 15 يوما إضافية، فيتبقى 116 يوما. ربع ساعة فطور، ونصف ساعة غداء، ونصف ساعة لوجبة العشاء يوميا للأكل مع المضغ جيدا للحفاظ على الطاقة، وهذا يعني 19 يوما، فيتبقى 97 يوما. ساعة يوميا للكلام والتحدث، فالإنسان مخلوق اجتماعي، وبذلك نضيف 15 يوما، فيتبقى 82 يوما. ولا تنسى أيام الامتحانات في السنة، على الأقل 45 يوما، فيتبقى 37 يوما. وهناك أيام العطل وأيام الأعياد الدينية والوطنية والإنسانية والقومية 10 أيام، فيتبقى 27 يوما. وأيضا كوني إنسان فأنا أمرض، وعلى أقل تقدير 7 أيام في السنة، فيتبقى 20 يوما فقط. ساعة وربع لمشاهدة المسلسلات للترفيه، أي 19 يوما، فيتبقى يوم واحد، وهذا اليوم هو يوم عيد ميلادي، ومستحيل أن أفرط فيه. فتلعثم الدكتور وقال: بعد كل هالمعاناة اللي صارت وياك خلاص أنت ناجح، كل عام وأنت بخير وعيدك مبارك. واستقال الدكتور وغادر إلى أرض لا بشر فيها.